نلومن كم تلمر على توزينا حزنا لكم متنا لنا نمكتالكم بخبر إن عدمنا بأرستاتو كم فيلم إيرترا ديسبلين كم سرت أمنت أب عالم أب استفلاليس سرتات سانتا سرعت مكلخال كم زولز فلت كينو قال أب تكنولوجي تمسرتو كهنة زنكالو قال أب كيدان قال دما أب ديسبلين سرتو خينو أتي زبلت مسرت دما ديسبلين مخانيم كيلاتات وتهدراوس نفلت أثنيات زرزرون سرعت مكلخال سراوت إيرترا دما أب ديسبلين سرتو مخاني زفلت مستروي أجرجلوت أتا أمريكا بريزيدنت ترامب نمتقعز عالم عتوك أتيلهم تكال مستروي وهابي أجرجلوت مكتل أخبار حقن سرعة أمريكا من برجزا بريزيدنت دونالد ترامب برت عتي أغنت أتا وزريا فلوريدا نزرك من برجزات بريزيدنت قد حزد حرم فتانو توكيسو 5 قتلوا أحرام أونلاين نا أجانس فرانس بريس بمتقاس قليتا قداي تبيات أمبلالي عسي مع كرازي كلانت مريت كلانات قدما مينيستر إثيوبيا أبي أحمد هاجرو أب أفريقيا بحفشاب قرن أفريقيا دما بفلاي كاب صوماليا كسعو ربايت كتما بات زرقاح نقبر شباراز كلاخل فولي حيل 5 أمد بمقلاتا دجيم أفريقيا بتصوتا قداي كتكفكونا هاجرات كشقرارا 5 يكونا أب كتما أواسان ممسرات مبلسون حموشان عمد فولي إزي مكل خال إثيوبيا أبزاس مع مدراء أملكيتو بروفيسور جدوان أباي أسمرم تسنبلالي مع كرازي كانت مريت كانت قبل قليتو ليبيا حموش رئيسات حتى تعقبا سدتنياتات رهيبة بوليس ليبيا حموش رئيسات حتى تعقبا أب جمجم رئيس خاتمات تريبولي تجفيع 5 رخبة كحبرن كلو سبب سلطان قرر دما أب تماساسا لجيزي خالق 3 رئيسات أب جمجم كرت 5 رخبة خجلت كلو تم ببوليس ليبيا استرخبوا رئيسات أب جمجم كتما كاسر الأخيار كم استرخبوا على أزازي بوليس بمتكاس الجزيرة جليتا جبسن 13 إسلاميين عربيين هجراتنا أمريكا يخوننا ريبابليك جبسن كالوت 13 هجرات عربين إسلامين كالو زباين تكالات نتيب أمباسادر أمريكا بهجر إسرائيل استجبره إسرائيل نجزأتوي بوتاتات هجرات عرب في لادمان ويست بانك تقاط أثر مسال كم زلواز قلت مجلس يحرجن عن أنصار هجرة وحقني بمبال كم زخوننا أحرم أونلاين سبها لمع كان زينا قليتون السودان مبصح مراحل دعم السريع نبي غواندا خونينا منقص السودان نتي بمنقصي غواندا قبل علم مراحل دعم السريع محمد حمدان داغلو تقبلا مزرابا قبل على حزب السودان سبعونات عبي ورت مخان بمقلاص منيستر قديات وصع السودان نتي ببريزيدنت يوري موسوفيني قبل علي حميت استقبل اقبابلا بترخونينو ارستا زينا سمعت عنيكم كبرى سمعتنا زرزراتو يغصل ليبيا حموش رئيسات حتى تعقبا سدتنياتات رخيبة بوليس ليبيا حموش رئيسات حتى تعقبا أب جماجم رئيس خاتمات تريبولي تجفيع 5 رخبة كحبرن كلو سبب سلطان قرخ دما أب تماساس الجزية خالق 3 رئيسات أب جمجم كرات 5 رخبة جلس انكلو أتم ببوليس ليبيا استرخبوا رئيسات أب جماجم كتما كاسر الأخيار كم استرخبوا على أزازي بوليس بمتكاس الجزيرة جليتا حسن القويل حلفينايتي نتي مرمر زكايره مت مرمر زكايره جوجلن رويترز ابزحوا حبريتا اتم سرخ بريساتات ابز جبرو مرمر كلهم صليم قربات كم زنبرم كلت خبتريسان يدق انسيو مخان بمغلاط تامات خبابي 5 غلصو معبل بحري ندحريتنا وشت بحري قدمي مملاسو ني حد حصان ريسار انا خبلو 5 حبر غليصو اتي لعلوي بعل مزقصيلو بزعبات ريساتات نغيح مسكل كم زحبرون توسختي ريساتات ني مركب تخلو زعبي مخان بمردا اتي زحزن فصامه بدحريتي بسبب سلطان غريخ اما كلاي بحر نزغاطه مخاله حدغا غبر ملس دحر مهابو مخانو غليصو تكال زينا اتينس اب قدما بزوصو حبريتا كم زملكتو 3 ريساتات كم زرخبه كحبرن كلو كابتا سدتنياتا صعينا نيراس تحلت بعنጨት استسرح جالبا بوحدو 17 كدحنو خمز خالو كتصبصبن كلا اتوم زبزح زدحانو غبصاوين سوداناوين مخانو غليصا وهابي قال حلوا جماجم بحر جريخ نتكال زينا اجنس فرانس بريس ابزحوا حبريتا توسختي سبات بهيوت مدحان كاله توسخت ريساتات مركبن 4 جلابو عند اير كمون كل جلابو كبيروبا وتكال فورنتيكس غليصو بمسرت حبريتاتهم زرحانو سبات ابتا بعنጨት استسرح جالبا 57 كم سسقلو 5 حبرو ارتي غليصا جبسن 13 إسلاميين عربيين هجراتنا أمريكا يخوننا ريبابليك جبسن كالوت 13 هجرات عربين إسلامين كالوت زباين تكالاتن نتي بأمباسادر أمريكا بهجر إسرائيل استجبره إسرائيل نجزأتاوي بوتاتات هجرات عرب بفلاي دما نويست بانكا تقاطع مسال كم زلواز جلس مجلسي حرجنيان أنصار هجراوي حقني بمبال كم زخوننا أحرام أونلاين سبها لمعكن زينا جليتون
نتي بعرب زوج أنا بودكاست مجلسي أمباسادر أمريكا بإسرائيل أمباسادر مايك هوكابي إسرائيل ملا ما أكل ما برأي يكون دما نسبة زحف فالو نايم كتار مصحف قدسا ويدما ملوكتهم مثل كم زلوا جليت من بارو ذكر كينو تمال سنبت منيسترات قديات وصاها جرات قبسي سعود عرب جوردان بحرين حبرات إمارات عرب قطر إندونيسيا باكستان تركيا سوريا فلسطين كويت لبنان عمان مس ودب إسلامي متحجز محبر حجرات عرب متحجز بيت مخر حجرات وشمتن نحبر مجلسي موصا نتيبتي بأمباسادر توهب مجلسي بترخونينن أتي مجلسي حرجنيان أنا دارنت أحسد أجراو حجن شارتر ودب حبرات هجراتن زت أمرا من باروز جلس أتزوج أنا حبر مجلسي أذن هجرات كبير سجى الزواج سطان رجعتن فتر زخريته بمبال أتنك أمهلون تجليتون أتو منيسترات مجلسيهم اتستوهب رئيتو نتي ببرزنت حبرات منقصات أمريكا نسلام كازان معرف زوسر زلوتا بقصتات رأين زوقام وخانيو أسميرهم لزلون أتو منيسترات مجلسيهم اتي برزنت ترامب زجبر زلوتا بقصتات سلام كازاو كينا دون مبال ناس على لاويتن فلسطيناويت هاجر نمسرات زخل بوليتيكا وهاوز فتر مخانو دحر مجلس نناي كالوت بوتا مقصار كم حقاو أجابا مختل نسلام اتزوبان دحر زملس مخانو تزوج أني حبر مجلسي خطن كان كله إسرائيل قبل علي توقع أسيراتو زلانة فلسطين يخون عربوتان مقصار زخون للاو مسل كم زي بلا قليتون أتي مجلسي بتوسخن ويست بانك نملحق يخون كاب كازا ستريب بفلايكو قامن كله من مسفحفح إسرائيل بمخنان نللاونة هجرات عرب سجاز فتر زخونة تبقصو بمخنان إسرائيل تجبر زلاك أتسأل متخطا خناي مسفحفح بوليساتن زي حجاوي قبل على المخانون نبزي تريلجيج الزمر رمانو أتنكغن نتو فاينت هاجرات أبقون هزبي فلسطين بمخان من مسرات هاجر فلسطين بناء 4 سنة شحن شعات ميسان شوعتن حنصات دوباتن مبرقاو يرسالم كم رأس ختمان نمواج كلن هاجرات كتحاجازات صوعت مجلسي نتي بإسرائيل تتحيز له مريت عرم وردات ملكو أخذ صويع مهلاوي قلات ميستراوت أتاب نبرزنت ترامب نمتقعز على معتوق قتلهم تكال مستر هو هوا أجلجلوتن مكتل أخبار حجن سرعة أمريكا من برجزة بريزنت دونالد ترامب برت عاتيقون تأتوا زريعة فلوريدا نزركا من برجزة بريزنت كتحس دحر مفتانو توكيسو 5 قتلو أحرام أونلاين أجانس فرانس بريس بمتقاس قليتا أتوخنا تاتاب زقات أمانهمت بريزنت ترامب أو واشنطن من بارز تقاستهم تبتبات أتطرطر أما بالعسراتات على مزركب كينو ندادن برتن بمحاسب سيمينو خفالة من بربيت كم زرخبوم مستر هو هوا أجلجلوت كقلتن كلو أتطرطر كابزلو يقصل بروتو خورد مستحبره بانصار بروتو خمزل على بمغلاص بزي كابرت كاورد كاله زخونه قال كم زي تزارب يمس قلصو اذن تحبريتا زهبه براد شوز تبهله بعل مزي بزي كاتي حسكيا زلخان نبرت اورد كاله قال كم زي تزاربو خغلصن كلو اتزبلني نبرت نتي حيزوز نبر غاز متقاسيو انتخونه ግን نتغاز بمفناو نايد بروتو نمتقاس مساقنا بابالات هاريمو خمز ورقه حبيرو بمسرت كساحج ترخيب زلو حبريتا اتطرطر ابلع زخونه بعل سلطان زخونه حرقه خمزي فصمو خينو أب أوانتي في السماء أبتي من برجزة زخونة سب كم زينة برز حبرت تتكال ستا كوايت هاوس زخونة استوها بجبر ملس خمزة لويس فلات قدام سنبتن أمار لاغو خمزة حلفوز نجرولو بريزنت دونالد ترامب أريداستا فلالي فتن قتلت كهان متنحي فلات قبل علي دونالد ترامب كان محجون بودي 10 عامات ماتيو كروك استفدسيمو لمنبارو أذن بمترام كم زحلفولن ماديو أبوتا فتسامة بحلتها تسأتا 5 قتلن ذكر كينو أتمت قعتي ترامب نابسلطان نخملس عبت رقم تسعوتات يم تنتن تزغلصو إذا بتمال سنبزقاتما فتسامة حنت خابتن بترغاغامس فتسامة أقاطاميتات كوينا سب سلطان تهاجرنا أسمار تطرطر بمركب سمون مركب أب تعر خمزولو خجلصن كلو ميتراو صطاو أجلجلوت نحنت بريزنت مكتل بريزنت نبراتن تدرابيتهم ناب تهاجر كبصحو زموصو مرحت هاجراتن تحلف كم أكل مخانو يزفلات السودان نمبصح مراحي دعم السريع نابي غواندا خونينا منقص السودان نتي بمنقص غواندا قبل علم راح دعم السريع محمد حمدان داغلو تقبل مزرابا قبل علي حزب السودان سبعونت عبو وردة المخانو بمقلات منيستر قديات وصاو السودان نتي ببريزنت يوري موسوفيني قبل علي حمية استقبر أقبابلا بترخونينو منيستر قديات وصاو السودان أبزوصو مقلاتي أزي تكبرات قبل علي سبعونت عبو وردة زختلا قبل علي مخانو قبل علي حزب السودان أبتي بسنكي حمية تستولع زي حلافنتاو قيت زموتو نتصوهان سودانوين مبج أو يخبل نتي بيوغاندا استقبرن للاو منقص السودان بموسان استقبر منبارو توسانة فتيوم نسبعون شلال زبالة بمنبارو منقص تخارتهم كونينو بمسارة بيت صحفة حبرات هاجرات العلوية كوميشن سدتينياتات أب السودان كاب كتشان إسان سلسان جميرو أستات 10 مليون سبات كما زابلون كلو أستات 250 شح سبات دما هيوتهم كم صاني زغلات أب زحلف سومن حبرات هاجرات أب على 3 أز استدعاء سريع بتي أب ألفا شهر ختما سمين دارفور معربا والسودان بزقبرو جبنات كم زأجر زفلت كينو
ክፍሊ ትሬጀሪ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ድማ ኣብ እዋን ከበባ ኣልፋሻር ዳዕመል ሰሪዕ ኣሰቃ ምጽናት ዓሌት ህልቂት ጥሜት ጾታዊ ዓመፅን ከም ዘካየደ ኸሲሱ እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ሚኒስትር ጉዳያት ወጻኢ ዩጋንዳ ንምብጻሕ ሕሜቲ ኣድሂቡ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ነቲ ኣብ ሱዳን ዝካየድ ዘሎ ግጭት ንምውዳእን ኣብ ሱዳን ሰላም ንምምጻእን ዝዓለመ ምዃኑ ኣብ ዘውፅኦ መግለጺ ሓቢሩ ፕረዚደንት ዩዌሪ ሙሴቪኒ ኩናት ሱዳን ብዝርርብ ጥራይ ከም ዝውዳእ ብምሕባር ንናይ መንነት ፖለቲካ ሓደገኛ ምዃኑ ብምግላጽ ንነበር ፕረዚደንት ሃገር ዑመር አልበሽር ብዛዕባ ፖለቲካዊ መንነት ጠቀስ ኩናት ተዘራሪቡን ሚዒድዎም ምንባሩ ኣዘኻኺሩ ናይ መንነት ፖለቲካ ሰማም ምዃኑ ዝገለጸ ሙሴቪኒ ጽቡቕ ውጽኢት ከም ዘየምጽእ ብምጥንቃቕ እቲ ዝገድስ ሓበራዊ ረብሓ ህዝቢ ዝቐድም ፖለቲካዊ ናይ ሓባር ረብሓ ፍልልይ ምዃኑ ብምግላጽ ክልቲኦም ወገናት ካብ ግጭት ኣብ ሰላም ከኣምኑ ጸዊዑ መሐመድ ሐምዳን ዳግሎ ብወገኑ ነቲ ብመንግስቲ ዩጋንዳ ዝተገብረሉ ኣቀባብላን ንመትከላት መንግስቲ ዩጋንዳን ኣብ ሰላም ሞጊሱ ጉዳይ ኢትዮጵያ ጽምብላሊዕ ማዓኮራ ዘይከደነት መሬት ከደነት ቀዳማይ ሚኒስትር ኢትዮጵያ አብይ አሕመድ ሃገሩ ኣብ አፍሪቃ ብሓፈሻ ኣብ ቀርኒ አፍሪቃ ድማ ብፍላይ ካብ ሶማልያ ክሳብ ወደባይት ከተማ ባጽዕ ዝዘርጋሕ ንግብረ ሽበራ ዝከላኸል ፍሉይ ሓይሊ ከም ዝቖመት ብምግላጽ ደጊም አፍሪቃ ብጸጥታዊ ጉዳይ ክትስከፍ ኮነ ሃገራት ክሸቕረራ ከም ዘይኮናን ኣብ ከተማ ኣዋሳ ንምምስራት መበል 5 ዓመት ፍሉይ እዚ ምክልኻል ኢትዮጵያ ኣብ ዘስምዖ መደረ ኣመልኪቱ ፕሮፌሰር ጊዶን ኣባይ ኣስመሮም ጽምብላሊዕ ማዓኮራ ዘይከደነት መሬት ከደነት ክብል ገሊጽዎ አብይ አሕመድ ኢትዮጵያ ይመርሓ ዘይኮነ ንምስሉ ኣምስቲያት ከም ዘጋገየ ጽንጾያት ዝንገር ሰበየ ዘንተዋይ ዘሎ ዝበለት ጽሑፍ ንኢትዮጵያውያን ከም ዜጋታ ዘይኮነ ከም ዛንታ ንምስማዕ ዝተዳለዉ ህጻናት ቆጺሩ ንጽንጾያት ከም ፖሊሲ ንኽሓልፉ ኣርእሶም ንኽንቕንቑ ይጥቀመሉ ምህላው ኣረዲዩ ሓደ ምምራሕ ሃገርን ምንጋር ዛንታን ዝተሓወሶ መራሒ ሰማዕቲ ከም ዘይረክብ ዝገለጸ ፕሮፌሰር ጊዶን ኣባይ ኢትዮጵያ ሎሚ ኣብ ትግራይ ኣምሓራ ኦሮሞን ቤንሻንጉል ጉሙዝን ሰላም ክተውሕዝ ዘይከኣለት ሃገር ምዃና ገሊጹ እዚ ኣብ ውሽጢ ሃገሩ ንዘሎ ሚልዮናት ኣህዛብ ግዳይ ዝገበረ ግጭት ንሱ ዝሰዓቦ ጥሜትን ክፈትሕ ዘይከኣለ መንግስቲ ንመላእ ኣፍሪቃ ብፍላይ ድማ ንቐርኒ ኣፍሪቃ ዝከላኸል ሓይሊ ኣቒሙ ካብ ምስማዕ ዘስደምም እንታይ ክህሉ ይኽእል እቲ ነዚ ንኣፍሪቃ ንምሕላው ሰራዊት ዝቖመ ኣካለቲ ካብ ርእሲ ከተማ ሃገሩ ዝኾነት ኣዲስ ኣበባ ብዘይ ሓለዋ ዘይንቀሳቐስን መራሒ ክኸውን እንከሎ ኪኖ መደንፀው ሓሊፉ እንታይ ክበሃል ከም ዝኽእል መግለፂ ዘይብሉ ጽንጽዋ እዩ ዝበለት ጽሑፍ እቲ ዋና ጉዳይ ካብ ውሽጣዊ ጉዳይ ሃገሩ ንምህዳም ኢሉ ዝገብሮ ዘሎ ተዋስኦ ምዃኑ ኣረዲዩ ቀርኒ አፍሪቃ ባዕሉ ስሙ ዘብዐኛ ዘይኮነ ኣብ ሕጊ ትሕትናን ጽንዓትን ቀይሙ ደው ዝበለ መራሒ ከም ዘልያ ብምትሕሳብ አብይ አሕመድ ኣብ ክንዲ ሰረት እምነት ጽምብላሊዕ ምኽታል ንህሉ ኩነታት ሃገሩ ብምቕባል ንምፍታሕ ክቃለስ ጸዊዑ ኤርትራ ዲስፕሊን ከም ሰረት እምነት ኣብ ዓለም ኣብ ዝተፈላለየ ሰረታት ዝተሃንጸ ስርዓት ምክልኻል ከም ዘሎ ዝፍለጥ ኮይኑ ገለ ኣብ ቴክኖሎጂ ተመስሪቱ ክህነጽ ክንከሎ ገለ ኣብ ኪዳን ገለ ድማ ኣብ ዲስፕሊን ዝተሰረተ ኮይኑ እቲ ዝበለጸ መሰረት ድማ ዲስፕሊን ምዃኖም ኪላታት ወተሃደራዊ ስነ ፍልጠተኛታት ዝዝርዝሩ ስርዓት ምክልኻል ሰራዊት ኤርትራ ድማ ኣብ ዲስፕሊን ዝተሰረተ ምዃኑ ዝፍለጥ ኣብዚ ወተሃደራዊ ሓይሊ ኣብ ድሮን ወተሃደራዊ ባጀት ዘዕድጉ ኣጽዋራት ኣብ ዝዕቀነሉ ዘመናዊ ዓለም ሰረተ እምነት ስርዓት ምክልኻል ኤርትራ ግና ኣብ ውህደት ሓድነት ዲስፕሊን ዝተሰረተ ኣብ ሕብረታዊ ቃልሲ ዝተሃንጸ ስነ ምግባራዊ ሕግታት ዝተመስረተ መዐቀኒ ዝቖመ ኣማንም ሰራዊት ዝርከብ ረቂቕ ኣጽዋር ከም ዝውነን ተገሊጹ ዘይ ከምቲ ኣብ ዓለም ዘሎ ልምዳዊ ካብ ሕብረተሰብ ዝተፈለየ ሰራዊት ኤርትራ ኣብ ማእከል ህዝቡ ዝርከብ ናይ ህዝቢ ሰራዊት ኮይኑ ኣብ መላእ ሕብረተሰብ ዝተሰረተ ሃገራዊ ኣገልግሎት ሰረት ዝገበረ ናይ ህዝቢ ዋሕስ እዩ ዋላ እኳ ንውሓት ሃገራዊ ኣገልግሎት ዝነቅፍ ኣጠማምታ እንተሃለወ ብናይ ኤርትራ ስትራቴጂካዊ ኣጠማምታ ግና ሃገራዊ ኣገልግሎት ከም መቐጸልታ መትከላት ቃልስን ናጽነት ኮይኑ ኣብ ሓበራዊ ጾር ሓበራዊ ሓላፍነት ሓበራዊ መስዋዕትን ዝተሰረተ እዩ ዘይ ከምቲ ኣብ ከባቢና ሃገራት ዘሎ ሰራዊት ስርዓተ ምክልኻል ኤርትራ ኣብ ክንዲ ኣብ ውልቃውነት ወተሃደራዊ ምድለዋት ንኹናትን ንምስፋሕፋሕን ኣብ ምፍጣር ሓበራዊ መንነት ኣተኪሩ ዝሰርሕ ብዲስፕሊን ዝተኸስኮሰ ሰራዊት እዩ ሰራዊት ኤርትራ ኣብቲ ንልዕሊ 20 ዓመታት ካብ 1998 ክሳብ 2000 ስዒቡ ዝመጸ ዝተናውሐ ወተሃደራዊ ጃልነት ከም ኣብ ካልኦት ሃገራት ኣብ ምፍርኻሽን ምግዛዕን ናብ ዝተፈላለዩ ፖለቲካዊ ኣረኣያታትን ኣይተገዛዝዐን ምክንያቱ ዝለበሶ ሰራዊ ክብረታት ከምኡ ዘይፍቅድ ብምዃኑን ኣብ ውሽጣዊ ግድያቱን ትእዛዛቱን ተሰሪዑ ዝኸይድ ዲስፕሊናዊ ሓይሊ ስለ ዝኾነ ጥራዩ ናይ ኤርትራ ወተሃደራዊ ዲስፕሊን ፖለቲካዊ መንነት ኮይኑ ኣብ መስርሕ ቃልሲ ዝተሃንጸ ትምህርትን ዋልታን ሃገርን እዩ ኤርትራ ኣብዚ ብኹናት ንመዋዕል ዝተሓመሰ ዞባ ሳላ ዘለዋ ወተሃደራዊ ዲስፕሊን ንመዋዕል ተሓፊራን ተኸቢራን ክትነብር ምዃና ዘተኣማምን ኮይኑ ሃገራት ገማግም ቀይሕ ባሕሪ ዝኾና ሃገራት ወሽመጥ ዞባውያን ሓይልታት ኣህጉራውያን ሓይልታት ምስ ኤርትራ ክሰርሓሉ ዝደልያ ዝበለጸ ረቕሒ ልዕሊ ዘለዋ ስትራቴጂካዊ ጂኦፖለቲካዊ ኣገዳስነት ንላዕሊ ዘለዋ ሓድነት ዲስፕሊናዊ ሰራዊት ምዃኑ እዮም ዝተፈላለዩ ተንተንቲ ዝገልጹ ንሎሚ ዝበልናዮ ዕለታዊ ዜና እዚ ዝተኸታተልኩም እዩ ነይሩ ጽባሕ በኻልእ ዕለታዊ ዜና ክሳብ ንረኸብ ሰላም